السلام عليكم. هذا ال message الفروجه. فروجه طلبتي مني الواحد الفيديو اللي دارته اسيا اللي هضرت فيك. انا ما اجيتش يعني الفيديو تاعها، وكاينين فيديوهات بزاف سوبريماتهم، وكاينين فيديوهات اللي سمعتيهم نتيا، وكاينين فيديوهات اللي سمعوهم البنات هضروا معايا في les commentaires، خلاو لي des commentaires ولي les commentaires دوك تشوفي واش راح نقول لك. وكاينين الناس بزاف سمعوا واش هضرت اسيا، يعني بلا ما نخبيو على بعضنا. انا j'ai pas juste الفيديو تاعها، نقول لك علاه، parce que انا عم بالي مراة فحله، فهمتوا؟ كيما انا، اعوذ بالله من كلمة انا، كي نكون غلطان نخرج نعتذر نقول اسمحوا لي. mais هما منافقات، كيفاه تهضري مع وحده منافقه واللي تخرج تقول لك سمحي لي؟ Non، هي فصات وحسبت روحها ما درت والو. سقسيت غروز، هي هضرت عليها de toute façon، مش فيديو واحد ولا زوز فيديوهات ولا ثلاثة اللي تمحاو. هاك شفتي تاع الطابلة وما شتيش تاع القصرة، دايرة قصرة فيديو طويل عريض كيما قالت تاتا غروز وتهضر يا فروجة خطيني يا فروجة خطيني، كي شغل نتيا راكي تدقي على الباب تاعها نهار كامل. mais bon حبيبتي، اما يحشموش. شوفي نقول لك واحد الحاجة، وقاعدين يديروك في التعليقات السلبيين هذيك باش يهدموك باش يطيحوك. واش سبيت واش سبيت واش تسبوا الاخرين، ما كانش وحده تسبت اكثر من ريبيكا هنايا، وهاي الحمد لله لاباس عليها. وما كانش وحده تثبت كيما برده شغله مونتي، هاي الحمد لله لاباس عليها. وما كانش وحده تثبت كيما صباح، وخلينا الشيخ مراد وخلينا ماميد وخلينا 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 بزاف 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 بزاف. هذه كيما هكا واحد كي يعود يعني يتشهر ولا القناة تاعو حطت بدات تطلع وكلش، donc كاين واحد الناس تجيهم واحد القنطه وتتفاسى. انا دخلت عندي اسيا ودارت لي واحد التعليقات سلبيين، وهي ما تفهمش بلي كاينه واحد l'option نقدر نعرف انايا تاع من التعليق هذاك exactement. Donc bon elle est cave، voilà، qu'est-ce que tu veux que je dise. يا اختي اخدمي على القناة تاعك، ولا اله الا الله محمد رسول الله، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيها، وكل اليها ربي tout simplement. واش راح نقول لك، وربي معاك وربي معاك وربي معاك، ما عندي واش راح نقول لك plus que ça، ما عندي واش نقول لك. وش ما تقرايش تعليقات سلبيين خلا، ما تقرايش des fois désactiver، ما تعرفي désactiver، ما تدخليش في القناة، ما تدخليش pour l'instant t'es fragile، يعني مازلتي fragile، ما تقرايش تعليقات pour l'instant، خليهم de toute façon البنات يعاونوك، وحنا كل معاك حبيبتي، وربي معاك، ربي الاول d'abord وحنا الثانيين. انا شفتها كيم دايرين التعليق هذاك تاع حبيتي تطلعي la chaîne تاعك ببنتك ربي يرحمها. انا شفت وهذاك نقول لك واحد في عقله، واحد في عقله، واحد ما يدير لك المغرب العربي كامل ما يدير لك تعليق كيما كاكا، الا بني عداس هما اللي يديروا لك تعليق كيما هذوك tout simplement من الاخر هذيا. donc ما تعمريش راسك، bloquer هذوك اللي والله ما والله efface tout simplement، وما تعمريش راسك. هما الفده والقنطه محكمتهم منك هكا، وهادو من الناس ما يحبوش يقول لهم كون جات ما دارت والو، على تفاصي في الفيديوهات تاعها، على ما تخليش الناس يسمعوا مني ويسمعوا منها الفيديوهات تاعها ويشوفوا شكون هو اللي عنده الحق، على تفاصي فيها. كون ما جاتش يعني عم بالها روحها باللي مدايره حاجة ça va pas. ودرك جاب واحد ال bébé جديد باش يجيو يطلبوا به donc ها تجبد في الحكاية تاع بطوش هذاك ولد هذاك نهار جبدت له شيماء ربي يرحمها نموس وما نعرفش هو خرطي، ناس خرطي، ناس مش متقفين، امية. واش تهضري مع امية؟ انت عم بالك انت كي تبكي وتندب في وجهها هكاك على ما انت وعلى صحاب فرنسا غايضين هذوك ال 400 اورو 500 اورو 600 اورو، هذوك خايفة باش ما يبقاوش يبعثوا لها parce que فاقوا بها بلي منافقه وخداعه وما تحبش الخير للناس، parce que عم بالها بلي ما عندكش، الله غالب ما عندكش. علاه عم بال الناس ما عم بالهمش عندك قناة، sinon ils sont abonnés ليك ça fait longtemps. علاه ما حبش تهضر، حابة غير تعلف ليها هي c'est tout. المهم حبيبتي ما تكسريش راسك، ما تعمريش راسك، والله كيما نهضر معاك، والله حبيبتي نحبك نموت عليك، ربي معاك ان شاء الله. bisous حبيبتي، تشاو. والناس اللي يقولوا قاعدين ندير الفتنة، انا ما نديرش في الفتنة، انا pourquoi ندير في الفتنة؟ قاعدة نقول في الحق. ام شيماء. ربي يرحمها، elle a besoin d'aide، نعاونوها tout simplement، نابونيو عندها تفرجوا فيها. il est où le problème؟ علاه هما يخبيو juste ليهم هما، c'est tout. Voilà، انا ما ندير فتنة ni والو، قاعدة نهضر في الواقع وفي الصح، فهمتوا؟ c'est طلبه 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 طلبه. خلي الناس اخرين اللي ما عندهمش تنكي كيفاه ام شيماء قاعدة قدام الجامع ما عندهاش tout، وانتي قاعدة تاكلي ولبس عليك وشاريه دار appartement ما نعرفش هو، وتقولي حبيبتي ما نعرفش هو. من حباب انتي؟ حباب نتوما normalement العبد ما بقاش يخزر فيك مخلا، نتوما ما كنتش تاع صحبه، نتوما تاع هاي الصحبة تاعكم، نتوما الدراهم، تحبوا الدراهم، نتوما مع الواقف، نتوما مع اللي عنده، اللي ما عندوش تزيدو تعفسوه، تزيدو تحطوه في الارض وتركبوا فوق منه من الاخر. هاي سيدي تسرقي في الرجع، هاي تسرقي فيها، تقولي لها سرقتي لي 500 اورو، بعثتها لي فاطمة تاع باري وقالتها لي العباسيه. هيا جيبينا العباسية هذه تهضر، وجيبينا هذه فاطمة تاع باري هذه اللي بعثت لك 500 اورو وكلاتها لك في الرجع. هيا سيدي جيبي، ما تهضريش كاك، تخرجي باش تهضري c'est tout، باش تسمعي، باش توسخي السمعة تاع المراة، باش تقولي عليها سراقه. Mais parce que نتوما سراقين، فيكم العيوب السبعه، فيكم كلش، الرب العالي فيكم كلش. انا ça m'étonne pas تهضروا على الميت، parce que تضالوا تبولوا في الجباب، نتميتك فوق المواتة تميت. Tu crois ça va me choquer؟ انا الشيء اللي قاعدين نديرو فيه ça me choque pas. نهضروا ب les preuves، ما نهضروش juste comme ça، c'est tout. المهم كون جيتي ماكش غلطه كون خليتي الفيديوهات هذوكا ونشوفوا شكون عنده الحق، فهمتي؟ باش تفاصي الفيديوهات comme ça وتخرجي تولي تندبي على راسك ان شاء الله. Non non، ça marche pas comme ça. وخليتي les commentaires تقولي طلع على la chaîne تاعك بيا، انا نطلع على la chaîne تاعي بيك، ها انا نطلع على la chaîne تاعي بيك. انا عندي اكثر من، انا بعثت لك واحد مليون، 1000، ها هاني قاعدة نشوف. Normalement ما هضرش خلا عليك، جاي انت تعلميني الخدمة تاع اليوتيوب، comment ça marche، tout ça. انا هضرت parce que كلاني قلبي وما نحبش الظلم. Je m'en fous، انا الالف هذيك اللي جاك j'en ai rien à foutre، فهمتي؟ Parce que انا je m'en fous، parce que انا ما ياكلني قلبي. انا جارتي ما عندهاش، والله انا ما عنديش، حنا نقسمو انا وجارتي نقسمو الطرف تاع الخبز هذاك بيناتنا، فهمتي؟ تكون ما عندهاش نعطي لها، وكي تكون ما عنديش تعطيلي، و c'est comme ça الدنيا هاي كيما هيك. نتوما تحبوا تعرفوا وحدكم تاكلوا الراج. المهم السلام عليكم حبايبي حبيباتي، bisous.